السلام عليكم يا ديالا، بدي احكي معك كلمتين الله يرضى عليك. وشو هدول الكلمتين؟ ما بيصير يلي عم تعمليه يا بنتي، انا بدي ساعدك لحتى الله ياخذ بايدك لطريق الهدى. تفضلي احكي. باين انه في غشاوة عم تعمي على بصرك وفؤادك والعياذ بالله. وانت اللي بدك تقيميها عني وتخلصيني منها؟ ايه طبعا. ما سمعتي حديث الرسول عليه الصلاة والسلام شو بيقول؟ العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا ذهبا ولا فضة، ولكنهم ورثوا هذا الدين، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. يعني أنت وريثة النبي صلى الله عليه وسلم؟ إيه طبعا. إيه بس أنا حسب معلوماتي المتواضعة إنه النبي صلى الله عليه وسلم كان أرحم من هيك، ولو كان في حدا مثله هون لكنت تعطوا من دون تفكير. انتو دائما بتحاولوا تقنعونا انه الطريق لله لازم يكون من خلالكم، كأنه نحن ما بنقدر نوصل لله، وشوي شوي بتبعدونا عنه. استعوذي بالله، أسأل الله أن يهديك ويردك للصواب. ما بيغيب عن بالي هداك اليوم اللي جبرتني أمي إني أحضر فيه درس من دروسك، ولك كنت حاسة حالي عم بختنق شوي شوي. كنتي عم تحكي عن الحياة وكأنه ما إلها معنى، والحياة الحقيقية هنيك فوق. لك رفعت إيدي لحتى أسألك لهالدرجة حلوة الجنة؟ طب شو عاملة؟ كيف شكلها؟ صرختي بوجهي وقلتي لي اللي بتقلك يا شيختك بتتقبليه من غير سؤال، وإلا بتنطردي من رحمة الله. ومن يومها وأنا حاسة فعلا إني بعيدة عن الله، بعيدة كتير. لأنك أنت مغضوبة من أهلك وما بتحضري دروس الدين ومالك راضية شيختك وما بدك تتحجبي رغم بلوغك. إيه لا، هالحكي مو صحيح. أنت ما بتعرفي شو بعاني جواتي أو حتى تفاصيل حياتي الخاصة لحتى تحكي عن الموضوع بهالطريقة السطحية هي. الحجاب فرض يا ديالا، وأنا آنستك وشيختك يلي بقدر حطك على الطريق الصحيح، وأنا ما مدتلك إيدي. حاجتك ضلالة، وخلينا نعمل لك حفلة مع البنات بننشد لك فيها ونلبسك الحجاب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. باين إنه قلب ديالا قلب مختوم ما بيعرف ربه. الله يجيركم من غضب الله ولعنته. طيب شو العمل يا أنستي؟ شو العمل؟ مالكم غير تعزلوها وتحبسوها لحتى يتقوم أمرها، وإلا بتحملوا ذنبها ليوم القيامة، ليوم لا ينفع مال ولا بنون. يا أختي يا حلوة يا أمورة. ما في طلعة من البيت لحتى تلبسي الإشارب. شو صاير دريس؟ دخيله اللي مركز انا. صباح الخير. خلينا نفتح الصفحة 23. رأيتك تفتحي قبري وتعبي فيه، تزرعي ورد، تقشري بطاطا، وتجلي وتكوي وتنفخي وتعملي تبولة.